الكيكه ديال البنان والشكلاط. واش غنقول لكم، هانتوما كتجي غزاله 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 وبنينه، وما نعاودش لكم الريحة كيفاش دايرة، وما نعطلكمش الحبيبات ديالي، وندوزو للمقادير. غزالات، هنا عندي جوج بنانات، عندي هنايا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، كاس ونص ديال الحليب، عندي هنايا كاكاو نص كاس، عندي هاد الشكلاط حبيبات، عندي هنا جوج خمارات، وحده فانيلا، وجوج كيسان ونص ديال ال force. نبداو على بركة الله. غزالات، غادي ندير النص ديال الشكلاط، وبالنسبة انا عندي هاد اللوز هذا، تقدروا ديروا الكركاع، تقدروا ديروا الزبيب. غزالات، انا دابا غادي ندير الشكلاط، وغادي ندير اللوز، صافي البنات. غادي ندخلها الفران على درجه الحرارة 180، ملي طيب لينا من التحت ان شاء الله نشعلوا عليها الفوق، وملي توجد لينا ان شاء الله هاني معاكم. الغزالات الكتكوتات، ها هي الكيكه ديالنا وجدات، كيكة ديال البنان كتجي زوينة وغزاله. نقطع معكم واحد شوية البنات. كتجي مفشفشه البنات، شوفوا كيفاش باقا سخونة، شوفوا الغزالات، شوفوا البنات كيفاش جات من الداخل، شوفوا البنان والشكلاط جا غزال البنات، والله ما شهيتكم فيها، جات زوينة. جربوها وردوا عليا الخبر. ها نتوما باقا سخونة معيدلكه وبنينه، والريحه ما نعاودش ليكم، جربوها وردوا عليا الخبر. كيف ما قلت لكم البنات، دائما كنجيب لكم الجديد، كنجربوا فيه انا، عاد كنقدموا لكم في القناة ديالي. شكرا بزاف بزاف على المشاركة واللايكات وداك التعاليق الزوينة بحالكم، كنحمق عليكم الغزالات. bye bye.